يا علي بن موسى الرضا دخيلك يا إمام هشام دخيلك يا باب العبائد دخيلك يا إمام رضا يا إمام رضا زامن آغوشم يا إمام هشام زامن ما همزشم زامن ایوان بیا گوشت زامن ما همزشم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا الله يا الله اللهم شفي كل مريض يا الله اللهم شفي كل مريض يا الله يا امام رضا يا منزع صندوقی نخواستش که باشم یا امام رضا این نخواستش هم که باشم یا امام رضا یا امام